وبركاته. j'espère que vous allez bien. اليوم الدرس ديالنا هو opération sur les nombres. opération sur les nombres décimaux. اذا الا بغيتو تفهموا هذا الدرس هذا مزيان تبعوا معايا حتى الاخير باش تعرفوا بالضبط يعني تفهموا الدرس مزيان. وفي الفيديوهات الجايه ان شاء الله غادي ندير تمارين تقويميه باش نزيدوا نفهموا الدرس ونستوعبوه بشكل عالي. نبداو على بركه الله في الشرح. اذا نبداو باول عمليه اللي هي لاديسيون، يعني بالعربيه الجمع. نعطيكم اكزامبل باش تفهموا مزيان. عندي A plus B égale C. A plus B égale C. يعني هنا غادي نعرفوا دي فوكابولير باش يعني منين يقولهم الاستاذ ما نبقاوش نقولوا شنو هي هذه الكلمه شنو هي هذه الكلمه. يعني هادو دي فوكابولير اساسيين خاص كل واحد يكون عارفها. A plus B c'est les termes يعني الاول والثاني. و الريزولطا تتسمى تاع الجمع تتسمى لا سوم. اذا هادشي واضح خاص كلشي يكون عارفو. A plus B égale C. A et B c'est les termes, c'est la somme. ندوزو دابا لعمليه اخرى. وبالنسبه لا soustraction en arabe الجمع. soustraction en arabe عفوا الطرح. لا soustraction هي الطرح. نعطيو بتيت اكزامبل يعني بحال هذا اللي عطينا في الاول. نعطيو A moins B égale C. A moins B égale C. A et B c'est les termes. C'est le premier terme et le deuxième terme. Et c'est le résultat de la soustraction. En français, ça se prononce différence. différence. يعني الباقي يعني داكشي اللي شاط. différence. إذن لا soustraction هاد الامثله هادو يعني ماشي عندها قيمه معينه ولا بي عندها قيمه معينه. هادو دي لتر تنمثلوا بهم الارقام. يعني ممكن يكونوا 3 تيرم 4 تيرم يعني على حسب. ولكن الطريقه تاع التخرج تاع العمليه تتبقى وحده. يعني A et B c'est les termes. Le premier terme et le deuxième terme, et le résultat de la soustraction, ça se prononce différence. ندوزو دابا la multiplication. وبالنسبة la multiplication en arabe هي الضرب، عملية الضرب. نعطيو exemple يعني بنفس الحروف. A fois B égale C. A fois B égale C. A et B c'est les facteurs. نتمنى تكون كتبتي مفهومه. les facteurs يعني العوامل. les facteurs. A et B c'est les facteurs. Et 10 et c'est le résultat de la multiplication, ça se prononce le produit. Ça se prononce le produit. Idem. A fois B égale C. A et B c'est les facteurs. C'est le résultat de la multiplication, ça se prononce le produit. يعني هادو معلومات اساسيين خاص كلشي يكون عارفهم. ندوزو دابا لاخر اوبيراسيون اللي هي ديفيزيون. وبالنسبه لا ديفيزيون اون عربي هي القسمه.
ديفيزيون القسمة. نعطيو اكزامبل. عندنا A divisé par B égale C. يعني كيما قلت لكم A ولا B ولا C ما عندهمش شي قيمة معينة، غتنديروهم باش نمثلوا بهم الأرقام أو الأعداد. A et B c'est le dividende. A c'est le dividende. A c'est le dividende. Et B c'est le diviseur. Le diviseur. Le diviseur. Et c'est le résultat de la division et ça se prononce le quotient. Le quotient. Donc, A, ça se prononce le dividende et B, le diviseur. Et maintenant, le résultat de la division, ça se prononce le quotient. يعني هادو هما لي 4 اوبيراسيون اللي عندنا. نتمنى تكونوا هاد لي فوكابولير خاص كلشي يكون عارفهم. ندوزو دابا باش ندخلو في الدرس اكثر. اول جزء من هذا الدرس يعني الجزء المهم هو كالكول سون بارونتيز، يعني الحساب بدون اقواس. نعطيكم مثال. المثال الاول عندنا 39 moins 14 plus 5 moins 9. كما لاحظتوا معايا هنا كاينين دو اوبيراسيون اللي هي سوستراكسيون اي لاديسيون. يعني عندنا ناقص عفوا الطرح والجمع. كيفاش نحسبوا هاد لوبيراسيون هاد الاكسبرسيون؟ نعطيكم قاعده. pour calculer une expression sans parenthèse، يعني لحساب عمليه بحال هذه ما فيهاش الاقواس. pour calculer une expression sans parenthèse qui contient la soustraction et la division, on commence par de gauche à droite. يعني المغزى او المعنى الا بغينا نحسبوا شي عمليه بحال هذه تتوفر على الناقص والزائد، يعني الطرح والجمع. كيفاش غادي نحسبوها؟ عادي، يعني نبداو من اليسار الى اليمين. يعني ما كاينش مثلا نحسبوا مثلا نديروا 39 ناقص ونجمعوا 14 15، لا، يعني يخرج لينا ريزولطا مختلفه. اذا ايغال 39 moins 14 39 moins 14 égale ومن تما غادي نديرو بلس 5 égale 30 et 30 moins 9 30 moins 9 égale 21. اذا كما تلاحظوا معايا هذا هو التسلسل تاع العمليه اللي خاص يكون. هذه هي الطريقه تاع الانجاز ديال العمليه. غنكتب لكم دابا القاعده يعني باش تحفظوها وتعقلوا عليها مزيان. فالقاعده تقول pour calculer une expression sans parenthèse comportant uniquement des additions et des soustractions، يعني تحتوي على الجمع والطرح، on commence de gauche vers droite. يعني هاد الشي باين. هاد القاعده نقروها عندكم يعني وحفظوها باش ملي يسولكم الاستاذ ما تخربقوش. يعني نعاود نقراها. pour calculer une expression sans parenthèse، يعني لحساب une expression ما فيهاش الاقواس comportant uniquement des additions et des
soustraction et des soustractions يعني تحتوي على عملية الجمع عفوا الطرح والجمع. On commence de gauche vers à droite. Deuxième exemple, c'est 36 plus 24 moins 52 plus 3 égale 36 plus 24 égale à 60. 60 moins 52 égale. Et 60 moins 52 égale 8. Et 8 plus 3 égale 11. إذن ف 11 هي الريزولتا ديال هاد العملية هادي. يعني تبعتوا معايا الطريقة كيفاش درت خطوة بخطوة. يعني إلا درتو 36 زائد 24 حسبتوها ومن تما حسبتو 52 زائد 3 وجمعتوها يعني يعطيكم ناتج آخر. وندوزو دابا يعني اكزامبل آخر. عندي هنا 3,5 moins 2,5 plus 14,3 moins 5. Cette opération contient de la soustraction et l'addition. إذن ف égale 3,5 moins 2,5 égale 1,5 et 1,5 plus 14,3 égale 15,8 et 15,8 moins 5 moins 5 et 15,8 moins 5 égale 10,8. Le résultat est 10,8. يعني كما لاحظتوا معايا راه عمليه بسيطه تتطلب غير يعني القاعده تخدم. يعني هادشي اللي كانت ترمز ليه القاعده نعاودو نسترجعوها. يعني قلنا pour calculer une expression sans parenthèse يعني كما لاحظتوا معايا هاد l'expression ما فيهاش les parenthèses comportant uniquement des soustractions et d'addition. On commence de gauche vers à droite. يعني كما لاحظتوا معايا بديت من هنا حسبت 3,5 moins 2,5 égale 1,5 ومن تما درت بليس. يعني تندوزو الرقم او عدد بعدد بليس. درنا هنا 14,3 وحسبناها والريزولتا جات لينا 15,8 ومن تما درنا 15,8 moins 5 égale à 10,8. يعني هاد القاعده هذه اللي قلنا دابا بالنسبه الى كانت لوبيراسيون فيها لاديسيون اي لي سوستراكسيون. ندوزو دابا الى كانت عندنا اوبيراسيون سون بارونتيز وكانت فيها الملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. ندوزو دابا كما قلنا لوبيراسيون الى كانت تتكون من العمليات كلهم. يعني الديفيزيون سوستراكسيون ملتيبليكاسيون لاديسيون. اذا نعطيو مثال اولا ومن تما ندوزو باش نشوفوا القاعده. يعني هذه جينيرالمون يعني كما قلنا multiplication الديفيزيون تنبداو غوش فيغ droite وكذلك لاديسيون والسبتراكسيون تنبداو غوش فيغ droite. يعني هذه راه باينه. دابا غادي نشوفوا كما قلنا الا كانت العمليه تتكون من لوبيراسيون كاملين. ناخذ بتيت اكزامبل. عندنا 3 plus 2
fois 5,5. اذا هنا كما لاحظتوا معايا العمليه تتكون من لاديسيون ملتيبليكاسيون. كيفاش غادي نبداو نخرجوا هذه العمليه؟ pour calculer une expression sans parenthèse qui comportant يعني هذه باش ما نقولوها باش نختصروا القاعده ما تجيش صعيبه. pour calculer une expression sans parenthèse on commence par les multiplications et les divisions. نشرح لكم اكثر باش تفهموا. لوبيراسيون فاش تكون عندنا فيها مثلا هنا عندنا كما قلنا هنا عندنا الجمع والضرب. باش تفهموا مزيان يعني راه نعتبروا الضرب هو كبير من الجمع، الضرب اكبر من الجمع. اذا فغادي نسبقوا الملتيبليكاسيون باش نزيدو نفهموا اكثر. غادي نديرو 3 بلس ونحسبوا 2 فوا 5,5. يعني هادشي راه باين. نعاود القاعده اللي ما فهمش، نعاود القاعده. pour calculer une expression sans parenthèse on commence par les multiplications et les divisions. هنا في هذه العمليه ما عندناش الديفيزيون، عندنا l'addition ou multiplication. اذا العمليه راه باينه. غادي نديرو 3 plus 2 fois 2 pardon 3 plus 2 fois 5,5. غادي نحسبو بعدا 2 fois 5,5 égale 11. كما لاحظتوا معايا هنا فاش بديت تنخرج، يعني كما لاحظتوا معايا التسلسل l'enchaînement d'opérations. درت 3 plus 11. 11 est égal 2 fois 5,5 égale 14 égale 14. إذا كما تلاحظوا معايا راه العملية بسيطة، غير القاعدة خاصها تفهم وتحفظ. نعطيكم مثال آخر باش تزيدوا تفهموا. عندي هنا 25 divisé par 5 moins 3 fois 0,5. إذا كما تلاحظوا معايا هنا عندي 3 d'opérations. عندي division و soustraction و multiplication. إذا عندي هنا القسمة والطرح والضرب. إذا كما قلنا pour calculer une expression sans parenthèse on commence par les ندير بلون مغاير. on commence par les multiplications et les divisions. هذه صافي باينه خاص تكون معروفه. نعتبروا يعني القسمه والضرب هما كبارين على السبتراكسيون والاديسيون، نعتبروهم كبارين على الناقص والزائد. باش نخرجوا هاد العمليه هذه اش غادي نديروا؟ كما قلنا اون كومونس باغ لي ديفيزيون. اذا هذه هي العمليه اللي عندي. غادي نحسب 25 divisé par 5 égale à 5. oui 5 moins هنا عندي كما تلاحظوا معايا الملتيبليكاسيون. هنا عندي الملتيبليكاسيون ندير 3 fois 0,5 égale à 1,5. يعني هنا كما تلاحظوا معايا هنا مفرقه. شديت الريزولطا ديال 25 divisé par 5 حطيتها هنا ودرت موان. يعني هاد العمليه اللي عندي في الوسط هي موان. وحسبت عاوتاني 3 fois 0,5 عطاتني 1,5. ومن تما غادي نحسبو وغادي تعطينا 3,5. اذا كما تلاحظوا معايا راه نتمنى تكونوا فهمتوا. غنمل القاعده نكتبها لكم في الاخر ديال الفيديو. يعني هذا الشيء ضروري، يعني راهو بسيط جد بسيط. ونقول لكم نديروا دابا نقولوا دابا القاعده يعني اون جينيرالمون بلا ما نبقاو نفرقوا ويكون المعلومات كثارين على الدماغ. كما قلنا فاش تكون عندنا لاديسيون
السوستراكسيون تنبداو غوش فيغ دغوات. نفس الشيء الا كانت عندنا لوبيراسيون فيها ديفيزيون والملتيبليكاسيون تنبداو غوش فيغ دغوات. ولكن الا كانت عندنا ليكسبرسيون فيها هادو كاملين ولا تحتوي مثلا على سوستراكسيون ديفيزيون، مهم الا كانت عندنا فيها امثله يعني بحال هكايا. on commence par les multiplications et les divisions. يعني هذه راه باينه. ندوزو دابا نكالكولي. دابا شفنا كالكولون سون بارونتيز، دابا غادي نشوفو كيفاش نحسبو لوبيراسيون افيك لي بارونتيز. ندوزو دابا الكالكول افيك بارونتيز. يعني في الاول شفنا كالكول سون بارونتيز ودابا غادي نشوفو كالكول افيك بارونتيز. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. عندنا 5 plus 3 fois 7 le tout divisé par 2 égal. كيفاش نحسبوها؟ غادي نخدموا القاعده الاولى اللي قلنا وغادي نخدموا القاعده ديال calcul avec parenthèse اللي دابا غادي نقولها لكم. اذا في القاعده ديال calcul avec parenthèse pour calculer une expression avec parenthèse on commence par le dessous qui entre parenthèses. صافي هادشي اللي كاين. باش نحسبوا عمليه هي فيها لي بارونتيز غادي نبداو نحسبوا بداك الشيء، يعني الارقام اللي كاينين entre parenthèses. اذا ندوزو دابا باش نطبقوا وما نساوش يعني حتى القاعده الاولى، حيت هنا عندنا لاديسيون الملتيبليكاسيون ديفيزيون. شنو غادي نديرو؟ اذا فالقاعده تتقول لنا نحسبوا اولا بلي اونتر بارونتيز. مزيان نحسبوا بعد اولا بلي اونتر بارونتيز. نفتحوا قوس. شنو قلنا هنا؟ اذا اونتر بارونتيز عندنا هنا الملتيبليكاسيون وعندنا ديفيزيون l'addition pardon l'addition. قلنا pour calculer une expression on commence par les multiplications. اذا غادي نبداو بالضرب. غادي نديرو 5 plus شحال هي 3 fois 7 est égal 21 وغادي نسدو القوس يعني le tout divisé par 2. Le tout divisé par 2. غادي نحسبو les autres parenthèses. غادي تعطينا 5 plus 21 26 وغادي نديرو تما divisé par 2 وغادي نحسبو l'expression وغتعطينا 13. الريزولطا هي 13. يعني كما لاحظتوا معايا هذه الطريقه تاع الانجاز ديال العمليه. فنتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا منه. ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تبارطاجيو القناه وتدعمونا بلايك وبالاشتراك في القناه. الى الفيديوهات المقبله ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.